السلام عليكم خوتي، جينا لكم في جديد. اليوم الفيديو تاعنا راح نديروه على عفايس غريبين في الجزائر. انت احسن في الجزائر درتوها. مازال ايا دوك هادوك ولاد حومه اللي كيشوفوا شعرك شباب يبداو يخسروا فيه. واش باشا، اوه جبت شعرك اليوم، نشوفوا قداش مليح. ضربوا بالماء يا اخو، خداك ضربوا هكا، ضربوا هكا. ça va يا حبس حبس، يضربوا هكا، لازم يضربوا هكا، مش يضربوا هكا. شوف ولا خربشوا خربشوا هكا. هادوك اللي يحبوا يخلطوا فيك برك. واش يدو هكا، روح خلينا. واش خو؟ والله غير هايلة هادية. دور منا دور منا دور منا. تخلط، خلينا نلعبوا، روح. واش خو؟ ça va. خلينا دور منا دور منا دور منا. من هيك من هيك. يا شوفوا رحنا.